السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتلاحظوا هذا الفيديو، هانتوما البنات اليوم جبت لكم هاد الافكار ديال الفطورات. كما كتلاحظوا رائعين، اغلبية كيديروهم التركيين، ولكن بداو كيديروهم حتى المغاربة عندنا، بحال هادوك الخشبات البنات كنحطوا عليهم الفرماج والجبن والمكسرات الا كان عندكم، كل واحد ويقدر يتفنن كما بغى. هادو غير افكار الصراحة رائعين كما كتلاحظوا هانتوما البنات. بحال هاد البلا رائع، تقدروا ديروا بحال هاد الشيء او تزيدوا شي حاجة، تنقصوا شي حاجة. بحال هاد الطريقة ديال البيض حتى هي زوينة البنات، والطريقة كيفاش قشرات الخيار في التصويره اللي قبل كما كتلاحظوا. وهذه ديال المكسرات الا بغيتوا شي حاجة زوينة كما كتلاحظوا هذا الفطور. وهذا تقدروا ديروا حتى ال goûter هكا، تحطوا الا جاو عندكم الضياف، مهم زوين. انا بعدا كيعجبوني بحال هاد الافكار. حتى هذا هانتوما كما كتلاحظوا غير يكون اتاي مغربي كيجي زوين او قهوة، كل واحد وكيفاش. هذا كيبان ليا الشاي التركي. وحتى هذا البنات ماشي ضروري ديروا كاع هاد الشيء، تقدروا تقلعوا شي حاجة، تزيدوا شي حاجة من عقلكم، غير فاش كتكون شي فكرة كتقدروا تزيدوا او تنقصوا. كما كتلاحظوا البنات هاد الشيء زوين ما شاء الله. غادي يبان لكم واحد التصويره اخرى حتى هذه زوينة رائعة الصراحة. الا كيعجبكم بحال هاد الافكار قولوها ليا باش نبقى نحط لكم في كيسميتلو في هاد القناة ديالي بحال هاد التصاور كيجيو رائعين الصراحة. هذا زوين حتى هو ديال كل واحد بوحدو. وهذا راه داروا اغلبية الخيار، الفلفله، معطيشه وداك الشيء راكم شايفينه كما كتلاحظوا، والفرماج على الانواع ديالو. كنتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ديروا لي like او commentaire باش تشجعوني. ما تنسوش الى عجبكم الفيديو بطبيعة الحال. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم. غادي نخليكم غير مع واحد التصويره هذه اللي غادي تشوفوها الاخرى، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله كما قلت لكم. السلام عليكم.